هناك من يأخذك إلى البحر أول مرة، أنا لا أذكر ذلك. كل ما أذكره أن هناك من أخذني إلى منبع نهر. كنت صغيرا وكان النهر أكبر مني، مرحا كان بفتنة سائلة ترتعش تحت الشمس وتخفي ما يجذب نحو الخوف. دائما هناك من يأخذك إلى البحر أول مرة، أنا لا أذكر ذلك. كل ما أذكره أن هناك من أخذني إلى منبع نهر، قال لي إنه ينبع من فردوس بعيد يخفيه الله وراء الجبل، فبقيت أشرئب نحوه حتى اليوم. كل إنسان يخفي نهرا يسكنه، لكنه عندما يتحدث علنا يتباهى بالبحر.